تعال اعطيه، لا تعال. جيب فلوس جيب فلوس جيب فلوس. كم؟ 5 ريال؟ تعال. ما انا اجي برا؟ من انت انا اجي برا؟ اقول لك هذا خذ والله دعمه. يا بس شله بس شله والله روح. لا شوف ركبنا اقول لك روح جيدك روح. انا موت او يعني موت. موت. يا انسان تحرك. لا هو فوق فيديو كليب فنان بس كله روح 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 جيدك. لا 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 لا. غطي بالفوق. اضرب بريك شوف، اضرب بريك. وقف. نزل نزل نزل. كيف هذا بابا يتم مصيبه يا قدام الله. شي سيارة قدام ماشي. لا يكفي ده بابا، ده مشكله ده. انا خليه انت. انا جيت معي فلوس انا. وقف. ما في واي سوي. لا ما يكفي. شله دوك خلي شله. والله ما ولا يشوف شيء. كيسة والله. شوف بابا انا جيت. يا شوف ينزل ما ده مشكله. تحت التاير. انا مسكين برانا على قلبي هذا عند ليش هذا. زين تعال اعطيك. جيب بان. تحت الريال والله غبت فيها. جيب بان. لا انا جيت بان بابا مش تعال تعال اعطيك مسك. تعال انزل. لا انا جيت فلوس انا. مشكله هذا. هاي مشكلة. تعال اعطيك فلوس. تعال تعال برا. تعال برا. تعال.